فقط فتحتين واخذ هذه الكريستاله، هي بس ضربتين يا اخوان. وشيء اكيد هذا الفائل علنا. طبعا نفتح بعد الثانية. وات، قسم بالله الحظ. تخيل يعني فاتح 23 بعد وحده ال 25 يطول كريستاله، تطلع لي وحده وتطلع لي المضمونه. الحظ بهذا الفيديو قسم بالله نار. السلام عليكم، اضرب حصادتكم مقطع جديد. مقطع اليوم يا اخوان سلسلة اغلبيتكم تعرفونها، وهي مو سلسلة، تقريبا نقدر نقول عليها سلسلة، وهي سلسلة ثلجي او شو زقت سلسلة يا اخوان. باختصار انا عندي كل الاسلحة تتطور من عجله الميثيكات الا سلاح واحد، وهو السلاح يا ثلجي. عندكم السيجا سويت لها سلسلة، العفو فيديو اغلبيتكم شافه. زاد عندك الجروزا ايضا، اليو ام بي، الام 20 والام جي 3 ايضا. فتقريبا نقدر نقول وعندكم زاد الاوزي عند سكن اللي هيتطور كل مسج، بس مو من عجله الميثيكات لا. زاد عندك اليو ام بي، عندي هسه تقريبا كل مسج. الفيكتور ما العب بيها هواي صراحة. عندكم هنا بي ايضا من هذا السيزون اغلبيتكم شايفها. بعد ايش عندنا؟ تومي جان، اذا تعرفون فيديو هم سويت عليها. بعد ايش عندكم؟ الجروز هم سويت له مقطع. بس الكارثة الطامة يا جماعة، يسوم يو ام بي هذني كلهن عندي حتى الام 16، فقط اليو جي ما عندي يا اخوان للاسف الشديد. ما عندي سكن اللي هيتطور نهائيا. الام 16 اغلبيتكم شايفين السكن اللي يتطور اللي نزلوه يمكن بالرويال باس. ايش عندكم بعد؟ الام 7 كل مسج اغلبيتكم شايفها. انا المعها ما استخدمه هواي، فقط الاي جي. بالمناسبة ان شاء الله ما نطلع من هذا المقطع على ما جايبين له سكن يتطور. يلا يا اخوان نطب بالثقيل. قبل لا نبدي سموا بسم الله، صلوا على محمد وال محمد. قبل لا نبلش كل شيء يا اخوان على كيفنا ونتفاهم بالموضوع، لان الاستعجال مو زين صراحة. ايش راح نسوي هسه باختصار، يعني نختصر عليكم كل شيء. اذا جاي تلاحظون هذا الخصم يخصم لك تقريبا ما 20 ما اعرف كم شده. المهم يعني فتحتين بدال ال 400 صار فقط ب 320 شده. فنسمي بسم الله على بركة الله ونقول شراء. جو جبنا فتحتين، العفو سحبتين ام العشرة. طيب حسنا هسه يا اخوان ضمننا فتحتين ام العشرة زائد فتحتين الفتحة الوحدة. قبل لا نفتح، قبل لا نسوي كل شيء نخرج. او اذا جاي تلاحظون هذين اللي فوق الحمر الصغار 27، يعني بقي لي 3 قطع ونجيب الثانية مضمونة. تعالوا هنا، طبعا انا عندي لام هنا قبل كم يوم اذا جاي تلاحظون وحدة فقط هي ب4 اذا جاي تلاحظون، وهنا عندكم 27 زائد انا عندي ذنيك الحمر، بس ثواني وين راحن الحمر ذن اغلبيتكم شايفينهن. هذني يا اخوان امامكم عندي 18 وحده، يعني تقريبا فوق الثلاثة. نطيني الاقصى، حلو والله 4 جيب، صار عندكم 31، يعني ضمننا وحده. هسه ما بقى غير كريستالتين فقط ويتحقق الحلم ونجيب الاسلاح اللي يتطور. فيلا بسم الله على بركة الله ونطق اول 10 فتحات بحظ اهل اللايكات. طبعا للعلم هي هم بيها اي جي، ويا رب تطلع لي من اول 10. انت بس تخيل يعني لا صرف ولا تعب. طق وحده تضيع حظ بيها يا رب. حلو لا بأس، ونطق 10 بحظ اهل اللايكات. شوف صراحة اهل اللايكات حظ كام زبالة صاير اخر فترة، بس ان شاء الله تعوضونا هالفترة ونقول يا الله بسم الله على بركة الله. او فتح يا رب، يا رب اهل اللايكات شوفوا فتح براس خير. وقت حلو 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 حلو. لا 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 لا، حظكم اهل اللايكات قسم بالله زين زين زين. بدا اول سحبه، اول سحبه، اول سحبه صار عندها 3 قطع. اتنازل قسم بالله، اتنازل اتنازل. حظكم ما شاء الله. تعالوا جماعة ذني حظكم فول الفول. واهل الاشتراكات همتين حظكم ما شاء الله مكسر الدنيا يا اخوان. بالمناسبة قسم بالله الدعم حلو وزين وجاي يدعمون الحمد لله، لكن شغله واحدة ما عاجبيني اللايكات يا اخي. اللايكات زبالة، خلي لايك هسه الخاطر الله، خلي لايك. هاي تضيع حظ باهل بحظ، عفوا حظ زبالة ما اعرف لا يعرف. يلا يا اخوان العشرة الثانية بحظ اهل الاشتراكات، ما بقى لنا شيء للستة مليون، 6500، لا بل ب5 احسن. حتى يوم تمسيت استغفر الله. يلا يا اخوان بحظ اهل الاشتراكات، خصوصا اهل اللايكات طلعونا وحده في مال لا في مال لا، خلصنا من اللايكات. اهل الاشتراكات بقى يمكم جيبوا لنا وحده لا نتخارب. راح على حظكم اهل اللايكات يا رب، فرحوني اهل اللايكات. يلا ما بقى عندنا بس قطعه واحدة، يمكن بس قطعه واحدة، بس قطعه. يا الله على حظكم قسم بالله. انصح اليوتيوبر اي واحد يريد يفتح حال يفتح، خلي شوي شوي جاي يعلس، انا والله القران جاي يعلس استغفر الله. خليه يفتح بحظ متابعينه وشوف الحظ الاسطوري قسم. يا اخي حظكم مز على قولة الكويت. حظ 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 شقاق، what the fuck. هاي من ثاني فتحة، يعني لا اصرف ولا اتعب، قسم بالله حظكم يعني نار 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 وشرار. بقى عندنا اخر فتحة، خلينا نطق هيك تضبيع حظ. هي طبعا شكد ما راح يطلع لنا شيء، بس نطقها. طلع لنا اي شيء. يلا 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 يا رب. حلو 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 حلو، ضمناها يا اخوان، ضمناها. هاي ثلاثة. تعالوا هنا المخزون. يلا يا اخوان، like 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 قبل لا ندخل، ال like اهم شيء. يلا تعالوا، هاي 34 زائد عندكم ذني ثلاثة، نجمع ذني وطب، ضمنا ال AUG، صار عندنا اربع قطع. يا رب، الله اكبر. يلا يا اخوان ندخل، قمنا نكبر، ايش عندنا؟ استغفر الله، حماس. واحد، اثنين، ثلاثة، ادخل. تعال على AUG حجي. ال AUG ما طلعت لنا بالصرف ابد، فيلا بسم الله على بركة الله. ونقول طبعا هذه يا اخوان المطورة كلش حلوة، لا بأس، حلوة، تجيبها عليه خمس نقاط. واخيرا جبنا لك skin يطور يا ال AUG. اليوم انا طبعا عندي سلسله، نفس ما نقول اخذت من الاسلحه، جميع السلاح لازم يكون عندي. عندي ال M 16، عندي ال AUG هسه صارت عندي، عندي SCAR تطور من ال Royal Pass. وهذه يا اخوان امامكم، تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الله، طورها. هاي هنا عندكم بس الدخان حلو، لا بأس. بس خلينا نشوف كم كريستال عندي. العفو يا كريستال، قصدي مال material. كم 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 كم؟ تسعة. حلو، خلينا نشتري يا اخوان من هناك. بس انا عندي كم سلاح اريد اطوره، احتمال ما اطور ال AUG احتمال. تعال هنا، طبعا انا ندل نحافظهن هنا. ذن 200 يا اخوان ب240، نعطي الخصم. تعال اثنينات، عشان الخصم ما تفعل. تعال، احنا ما نوقع بالخطأ. حلو، قطعتين بسعر قطعة واحدة. تعال، طبعا على المقطع السابق زربت فيها وكتبوا لي بالتعليقات، كتبوا لي الخصم ما استخدمته. المهم تعالوا هنا ونجمع ونجمع ونقول يلا روح، كريستالة كاملة، كريستالة كاملة. ندخل يا اخوان. اوف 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 اوف، طورها كل message. شو تنصحون نطوره؟ صار عندنا 25 سلاح يتطور، 25. تعال هنا، ايش عندك؟ كون فد سلاح يا اخوان براسه خير. لا، ما تفيد، ما تفيد. عندكم هنا مطورة كل message. الأوم يا اخي، الأوم الأوم مستحيل. الأوم level ثاني راد له قطعتين. هنا هنا الأوم، ال PKC ما تفيد، ما نستخدمه هواي. عندكم هنا أنا بس ما قلت لكم الدبس، طور الدبس. الدبس صراحة شكلها حلو. ال MG 3 يا اخوان، ال MG 3 اريد لل kill message. ال MG 3 والله هذا الشغله اريدها لل kill message، اريد اطورها. خلاص خلاص، ال UMP خلاص. اليوم او بقت عندنا قطعة واحدة اخوان، للاسف الشديد ما راح اصرفها، راح اصبر واجمع اثنين واطور ال UMP، لان ال UMP سلاح خرافي حرفيا. كل الاسلحه عندي، لا مو فيكتور، قصدي BSOM ايضا، اوزي ايضا، kill message، الا ال UMP. وهسه يا اخوان قطعه واحده بعد ونطورها، ان شاء الله نسوي لكم فيديو كامل. بس قبل لا نبدا كل شيء يا اخوان، هذه الشعبيه، قسم بالله راح اسحب اثنين فائزين، كل واحد 60 شده، لكن من بعد ما ندخل مليون. يعني مو تروح تدز وتقول ليش ما فوزتني، لا، من بعد ما ندخل، طبعا 300 الف سهله يا اخوان. من بعد ما ندخل مليون ابدا افوز، مو بس ابود اثنين ثلاثه افوز، لا، افوز بعد اكثر واكثر واكثر. okay، وهذا ال ID يا اخوان، دعمكم، اريد نوصل للمليون باقرب وقت. okay، فبس كان معكم ثلجي وتحياتي للجميع. الاعزاء، مثل ما تعرفون باقي فقط فتحتين واخذ هذه الكريستاله، حرامات تفوتني. ايش راح نسوي احنا؟ نضرب عليها، هي بس ضربتين يا اخوان، وخلنا نسولف لكم سالفه الجائزه، منو فاز بيها. اول شيء اكيد هذا الفائز اعلنا، طبعا نفتح بعد الثانيه. تتخيل يعني فادح 23 بعد وحده لل 25 يطول كريستاله، تطلع لي وحده وتطلع لي المضمونه. الحظ بهذا الفيديو قسم بالله نار. يا اخوان توضيح بسيط، صاحب الجائزة اللي فاز بيها طار حسابه، يعني هو مو علق بحساب، طب طار الحساب، مو مال بوبجي، الحساب اللي علق بيه. من طار الحساب يعني ايسنا، قلنا مستحيل راح نلقاه. طب الف مبروك، والجائزة وصلتك، وان شاء الله متهني.